بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعزائي التلاميذ وعزيزتي التلميذات، درسنا اليوم يتعلق بمكون لكسيك. عنوان هذا الدرس Les familles de sens، عائلات المعاني. الكتاب المعتمد هو Livre mes apprentissages 150-151. Donc, le niveau c'est la 5e année d'école. نبدأ على بركة الله. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Donc, je lis le texte. Plusieurs citoyens marocains, docteurs, infirmières, pompiers et soldats ont participé à l'action de solidarité envers les habitants d'El Hoceima après le séisme. Ils ont apporté une aide efficace aux sinistrés. De la nourriture, des médicaments et des vêtements, tricots en laine, manteaux et pantalons ont été distribués. Plusieurs citoyens marocains, ça veut dire العديد من المواطنين المغاربة سواء دكتور أطباء infirmières ممرضون pompiers يعني رجال أطفاء et soldats يعني عسكريون ont participé à l'action de solidarité يعني شاركوا في المبادرة التضامنية solidarité envers les habitants نحو سكان les habitants الحسيمة يعني سكان مدينة الحسيمة après le séisme يعني بعد الزلزال. Le séisme الزلزال. Ils ont apporté une aide efficace. قدموا مساعدات فعالة جدا. aux sinistrés يعني للمنكوبين والضحايا. des sinistrés ça veut dire المنكوبون والضحايا. de nourriture يعني مأكولات. des médicaments أدوية. et des vêtements يعني ملابس يعني مثل كولان يعني تيشيرت. مونطو يعني معاطف. et pantalon يعني سراويل ont été distribués يعني التي وزعت ont été distribués وزعت على هؤلاء les vêtements ou bien ces vêtements-là ils sont distribués aux sinistrés. Bien أعزائي التلاميذ. Donc الآن نبدأ على بركة الله. Je vais vous poser la question. Qui a participé à l'action de solidarité envers les sinistrés؟ يعني من ساهم في المبادرة التضامنية نحو هؤلاء المنكوبين. Donc qui ont participé à l'action de solidarité envers les sinistrés, ce sont les docteurs, les infirmières, pompiers, soldats, يعني دكاترة وممرضون ورجال إطفاء وعسكريون. Qui sont les sinistrés؟ ما معنى من هم المنكوبون أو الضحايا؟ Les sinistrés sont les habitants d'Al-Hoceima après le séisme. هما سكان ديال مدينة الحسيمة بعد الزلزال. apporté aux sinistrés. ماذا أحضروا إلى هؤلاء المنكوبين؟ Ils ont apporté une aide efficace. قدموا لهم مساعدة فعالة. Sous quel mot on peut regrouper les mots docteur, infirmière, pompière et soldat؟ اسم يمكن نصنفوا هذه الكلمات التالية docteur, infirmière, pompière et soldat. من اش من كلمة نقدروا نصنفوا هذه الكلمات التالية؟ يعني الكلمة اللي غنصنفوا تحت منها هذه الكلمات التالية هي الميتيي. شنو هما لي ميتيي؟ هما المهن. لأنه دكتور راه مهنة، انفيرميير مهنة، بومبيير مهنة، اي سولدا مهنة. هاد لي مو هادو نقدروا نصنفوهم تحت الكلمة الأساسية والرئيسية اللي هي لي ميتيي يعني المهن. إذا لي ميتيي هنا نقدروا نعتبروها يعني صورة كبيرة أو ملصق الذي عن طريقه تتوزع كلمات أخرى تحت منه كيجيو كلمات أخرين. يعني هاد لي ميتي هادو يعني المهن تحت منهم نقدروا نصنفوا كلمات اللي هي من نفس المعنى كتنتمي لنفس المجال ديال المهن، يعني ما كتخرجش على النطاق ديال المهن، يعني كتبقى دائما في إطار المهن. إذا إلا قلت دكتور باردون سي ميتي، راه ميتيي، بومبيير راه ميتيي، سولدا راه ميتيي. إذا الميتيي نقدروا نقولوا هي المجال الكبير، يعني الموضوع الكبير، وتحت من هذا الموضوع الكبير كيجيو كلمات تحت منه، كيجيو كلمات تيتصنفوا تحت منه. ça veut dire des mots qui sont regroupés sous le mot اللي عندنا هنا مثلا les métiers docteur, infirmière, pompière, soldat. Ce sont des mots ou bien ce sont des mots qui sont regroupés sous le mot les métiers. Et dans les métiers, c'est une étiquette. Le mot, ou bien c'est le mot étiquette. C'est le mot étiquette. يعني الملصق الكبير اللي
هذه الكلمات التالية ومن بعد غنفهمو أكثر من خلال الدرس. نكمل. Relève tous les mots qui ont un lien par le sens avec le mot en couleur. خرج جميع الكلمات اللي عندها واحد الرابط lien، عندها رابط يعبر عن واحد المعنى لو مو en couleur، يعني عنده واحد المعنى مع الكلمة اللي هي بلون مغاير في النص. خرج غلاف tous les mots، جميع الكلمات اللي عندها واحد رابط اللي تترتبط ما بينها بواحد المعنى par le sens، كترتبط ما بينها بواحد المعنى اللي هذا الرابط اللي كترتبط ما بينها بهذا المعنى هذا، يعني كيتواجد في واحد الكلمه كتواجد في النص بلون مغاير. ولا شفتوا معايا اللي كنتوا تتبعوا معايا اعزائي التلاميذ في الكتاب ديالكم، راه غتلقاو في النص في جوبسيرف اي جو ديكوفر واحد الكلمه بلون مغاير اللي هي مو. اذا هنا قال لك غوليف تو لي مو كي اون ان ليان بار لو سونس افيك لو مو اون كولور، استخرج جميع الكلمات اللي عندها واحد رابط، يعني رابط ديال المعنى مع الكلمات اللي باللون مغاير. اذا شنو هما هاد الكلمات؟ عندنا تريكو اون لان، مونط اي بونطالون، يعني تريكو ديال القطن ومعاطف وسراويل. هاد الكلمات هادو كلمات من نفس المعنى، يعني غنقدروا نقولوا بانهم سي اون فامي دو سونس، اون فامي دو سونس، عائله ديال واحد عائله لها نفس المعنى، يعني تتعبر على نفس المعنى. هذا يعني هاد العائله اللي هي كتعبر على نفس المعنى كنسميه واحد الاتيكيت، يعني واحد المجال كبير اللي هو اشنا هو هنا في النص هو فيتامون. اذا هو فيتامون، اذا هذا فيتامون اللي عندنا في النص نقدروا نقولوا هي اون اتيكيت، يعني هو الموضوع الكبير، يعني هو المجال الكبير اللي كتفرع عليه كلمات اخرى او عائلات اخرى. اذا هذه الكلمات اللي كتفرع عليه هما اللي مسطر لكم انا عليهم في النص هنايا اللي مكتوبين باللون الازرق مسطر عليهم تريكو اون لين مونطو اي بونطالون. اذا هذه الكلمات هادو تيجيو تحت الكلمات ديال فيتامون، تيجيو تحت منها، يعني تينتميو ليها، يعني من نفس العائله ديالها. هاد الكلمات راهو من نفس العائله ديال كلمات فيتامون. اذا هاد الكلمات راه عندهم نفس المعنى، داكشي باش سميناهم اون فامي دو سونس، عائله المعاني. عائلات عندها نفس المعنى اللي هو في المجال ديال الملابس لي فيتامون. اذا ملي كنقول الملابس راه فيهم بزاف يعني الملابس راه انواع واشكال، ومن بين بعض الامثله اللي عندنا في النص يعني تريكو اون لان، مونطو اي بونطون. اذا هذه الكلمات يجيو تيتصنفوا تحت من الكلمات ديال فيتامون. اذا فيتامون غنعتبروها ايتي، وهاد الكلمات الاخرى كيجيو تحت منها كيتصنفوا تحت منها اللي كنسميوها اون فامي دو سونس، عائله ديال المعاني. هاد العائله ديال المعاني كيجيو تحت من هاد لو مو ايتيكيت اللي هي فيتامون. السؤال الثاني، ميديكامون اي ان مو ايتيكيت، يعني قالوا لك هنايا ميديكامون من الادويه مو ايتيكيت هي ملصق، ملصق كبير، مجال كبير. on peut regrouper des noms، يعني نقدروا نصنفوا تحت منها دي نون، نقدروا نصنفوا تحت من هذه الكلمه ميديكامون اللي هي المجال الكبير، نقدروا نصنفوا تحت منها كلمات اخرين هما تيتسموا نفس العائله، يعني عندهم نفس المعنى، كنسميهم اون فامي دو سونس اللي هما سيرو، يعني سيرو كومبريمي، يعني هادو شنو تنقولوا حنايا تنقول لهم كيمبريمي، يعني عقاقير ديال تيتشربوا، سيبوزيتوار يعني قوي الباس، بوماد يعني بومادا اكسيتيرا الى اخره. من هذه الكلمات اعزائي التلاميذ نصنفوا ils sont regroupés sous le mot médicament، يجيو تحت من الكلمات ديال ميديكامون. هاد الميديكامون غادي نسميوها ان مو اتيكيت، يعني كلمه او الملصق الكبير او المجال الكبير. يعني هذا المجال الكبير اللي هو ميديكامون يعني الادويه كيجيو تحت منه كلمات اخرى يعني من نفس العائله، يعني من نفس هما يعني من نفس العائله ديال الكلمات ديال ميديكامون اللي هما اللي ذكرنا دابا. هاد سيرو كومبريمي سيبوزيتوار بوماد غنقولوا اون فامي دو سونس، كنسميوهم اون فامي دو سونس، عائله ديال المعاني. وهاد العائله ديال المعاني كينتميو لهاد المو ايتيكيت، كينتميو لهاد المجال الكبير اللي هو ميديكامون. relève dans le texte un autre mot étiquette، قالك خرج ليا من النص اعزائي التلاميذ ان autre mot étiquette، خرج ليا من النص
واحد لو مو ايتيكيت، يعني واحد الملصق كبير lequel tu peux regrouper اللي تحت منه تقدري نتايا تصنفي ليا الكلمات التالية دي نون، الأسماء التالية دي نون كوم viande لحم، légumes فواكه، خضار، fruits فواكه، lait حليب. قالوا لك استخرجي لنا من النص اللي قدامكم اللي هو قدامكم الفوق، هو داير لكم وسط واحد الإطار بالأسود. في النص خرجوا ليا يعني واحد لو مو ايتيكات، واحد المجال كبير اللي نقدروا نصنفوا تحت منه هاد الكلمات التالية اللي هما فيوند، ليغوم، فخوي، إلي. إذا هاد الكلمات راه تيكونوا اون فامي دو سونس، يكونوا واحد العائلة ديال المعاني. ولكن هاد العائلة ديال المعاني اشنا هو ليتيكات لاش كينتميو، اشنا هو المجال الكبير لاش كينتميو هنايا. إذا المجال الكبير لاش كينتميو هنا اللي نقلبوا في النص هي لا نوريتور، ها هي عندكم باللون البنفسجي في النص الفوق مسطرة لكم عليها. إذا لا نوريتور هي المأكولات، يعني المأكولات ملي كنقول مأكولات راه فيها الحليب، فيها الخضر، فيها الفواكه، يعني جميع الأشياء. إذا هنايا لا نوريتور غنسميوها لو مو إيتيكات، يعني الملصق الكبير أو المجال الكبير. المجال الكبير شنو هي لا فامي دو سونس اللي كتجي تتصنف تحت منه؟ هي viande, légumes, fruits et lait. جيد أعزائي التلاميذ، ننتقل للسؤال 3. Relève dans le texte les mots que tu peux mettre sous le mot étiquette. في النص les mots الكلمات que tu peux mettre اللي تقدري توضعيها ليا تحت من الملصق الكبير اللي هو لي ميتي. دابا نتوما أعزائي التلاميذ غتخرجوا لي من هاد النص اللي عندكم قدامكم، غتخرجوا ليا اون فامي دو سونس، واحد العائلة ديال المعاني اللي نقدروا نديروها تحت من هاد ليتيكيت اللي هي لي ميتي. لي ميتي هما المهن، تقدر تجي تحت من هاد الملصق الكبير اللي هو المهن. إذا شنو هما؟ ها هما مسطرين لكم الفوق باللون البني ومسطرين. إذا هاد الكلمات اللي نقدروا نصنفوا من الكلمة ديال تحت من ليتيكيت اللي هو ميتي، كاينة دكتور، انفيرميير، بومبيير، سولدا. ها هما درتهم هنا دكتور، انفيرميير اي بومبيير، وخاصة أنا السولدا تيتحتاج لكم حتى السولدا راه داخلة غنصيفط لكم عليها في النص الفوق. إذا هاد الكلمات هادو اللي عندنا في النص الفوق اللي باللون البني هادو غنسميوهم اون فامي دو سونس، عائلة ديال المعاني، يعني عندهم تعبروا على نفس المعنى وكينتميو لواحد المجال أو واحد ليتيكيت اللي هو شنو هي لو مو ايتيكيت اللي كينتميو هي لي ميتي. أعزائي التلاميذ الآن قاعدة لو مو إتيكيت جو رetiens لو مو تريكو، كلمة تريكو يعني تريكو، مونطو اي بونطالون يعني معطف وسروال سون ليي باغ لو سونس، مرتبطين بيناتهم بواحد المعنى. دونك اش كيكونوا الا كانوا تيرتبطوا بيناتهم بواحد المعنى il forme une famille de sens، كيشكلوا ليا عائلة ديال المعاني، عائلة من المعاني، كيشكلوا ليا واحد العائلة من المعاني. إلا كانت تريكو، مونطو اي بونطالون بيناتهم بواحد المعنى إذا كيشكلوا ليا اون فامي دو سونس، كيشكلوا ليا عائلة من المعاني. اون فامي دو سونس إذا هاد العائلة ديال المعاني اون فامي دو سونس être regroupée نقدروا نصنفوها سو ان مو إتيكيت. تتكون العائلة ديال المعاني تتكون دائما تتكون يعني تتكون فوق منا واحد الكلمة. دونك يسموه يسمو سو ان مو إتيكيت، يعني تتكون تحت واحد الاسم اللي كنسميو ان مو إتيكيت، يعني واحد الملصق كبير دائما من ملصق كبير. يعني هاد اون فامي دو سونس اللي قلت لكم في القاعدة الأولى دو سونس، هاد العائلة ديال المعاني دائما من واحد الملصق كبير اللي كنسميوه ان مو إتيكيت، هو اللي كنسميوه ان مو إتيكيت. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا أكثر وتوضح لكم الصورة. سو لو مو إتيكيت يعني تحت من الملصق الكبير أو المجال الكبير اللي هو فخوي، درت لكم باللون الأزرق مغلوق. الفخوي غنعتبروه هو المجال الكبير، هو الملصق الكبير اللي هو لو مو إتيكيت. بي لا فامي دو سونس نقدروا نتصنفوا تحت منه هاد العائلة ديال المعاني. إذا هاد فخوي لو مو إتيكيت اللي نقدروا نصنفوا تحت منه هما بوم، تفاح، فريز، بوافغ، غيزان، باستيك اكسيتيرا. إذا هاد الكلمات هادو غادي نسميوهم هاد بوم، فريز، بواغ، غيزان، هاد الكلمات هادو كنسميوهم تنقدروا تنقول لهم اون فامي دو سونس، عائلة ديال المعاني اللي كيجيو تحت من سون غوغروبي سو ان مو إتيكيت اللي هي خوي.
اللي تيجيو تحت من واحد الكلمة اللي هي ملصق أو مجال كبير اللي هو فخوي. جيد أعزائي التلاميذ، من خلال الأمثلة سنفهم الدرس أكثر. سنقوم بإنجاز بعض التلاميذ جماعة. هيا أعزائي التلاميذ، حاولوا أن تجيبوا معي على هذه الأسئلة. سولين لو مو إتيكيت. دابا غنسطرو على الملصق الكبير أو المجال الكبير. دونك شاك فامي دو سونس، كل عائلة ديال المعاني. غنعطيكم أنا في التمرين عائلة ديال المعاني، وفي هاد العائلة ديال المعاني كاينة واحد لو مو إتيكيت نتوما خصكم تقلبوا لي عليها. مثلا ملي كنقول فرنسا، فرنسا، إيطالي، إيطاليا، ألجيري، الجزائر، بلدان، تركي، تركيا. هاد الكلمات هادو راه كاينه واحد لو مو إتيكيت اللي كنسمي اللي كينسميو ليها. شكون هي هاد لو مو إتيكيت اللي كنسميو ليها؟ هي اللي باللون الأزرق. أنا رسمت لكم باللون الأزرق يعني بلدان، لأن بلدان هي المجال الكبير. والبلدان راه بزاف، عندنا بزاف ديال البلدان. راه عندنا المغرب، الجزائر، إسبانيا، إيطاليا إلى آخره. إذا هاد البلدان هادو كنقولوا بأنهم هاد لا فرانس وإيطالي وألجيري وتركي، هادو كنقولوا فامي دو سونس. فامي دو سونس أشنو من لو مو إتيكيت اللي هي بيي، كيجيو تحت من الكلمة أو المجال الكبير اللي هو البلدان. المجموعة الثانية، باغ يعني خاتم، بيجو مجوهرات، براسلي يعني سوار يوضع في اليد، كوليي يعني عقد يوضع في العنق. إذا هنايا في هذه الكلمات راه كاينة واحد لو مو إتيكيت، كاينة واحد المجال كبير أو ملصق كبير تحت منو الكلمات الأخرى باللون اللي عندنا اللي هو باللون الأسود اللي هما باغ وبغاسلي وكوليي. شكون هو هنا لو مو إتيكيت؟ هو بيجو، مجوهرات، خاتم، براسلي، كوليي، حلقات إلى آخره. هاد الكلمات هادو راه تيجيو تحت من هاد لو مو إتيكيت اللي هي بيجو، يعني المجال الكبير اللي هو المجوهرات. السؤال الثاني، écris le mot étiquette qui convient. هي الملصق الكبير أو المجال الكبير المناسب. غنعطيك أنا اون فامي دو سونس، غنعطيكم أنا عائلة ديال المعاني، يعني عائلة تتعبر عن نفس المعنى، وانتم غتعطوني المجال الكبير اللي كتنسمي. مثلا aller, venir, manger. هادو سي سون دي زيكزامبل. لو مو إتيكيت اش كينتميو؟ لو مو إتيكيت اش كينتميو هما لي فيرب، الأفعال. كينتميو للمجال الكبير اللي هو الأفعال. ملي كنقول بير، سور، أخت، مير، شنو هو لو مو إتيكيت اللي كينتميو ليه؟ هي لا فامي، العائلة. سؤال 3، retrouve l'intrus dans chacune de ces listes. غادي تقلبوا لي في هذا التمرين أعزائي التلاميذ على الكلمة الداخلة في كل الكلمة الداخلة في كل مجموعة. bleu, noir, blanc, soleil. إذا هنايا راه هنا عطاتكم واحد العائلة، واحد اون فامي دو سونس. هنا راه عندكم اون فامي دو سونس، عندكم فيها واحد الكلمة داخلة ما تتنتميش لهاديك لا فامي دو سونس. إذا شكون هي أعزائي التلاميذ؟ سولي. إذا عندنا سولي الشمس، هذه كلمة غير داخلة، لأن ملي كنقولو بلو أزرق، روج أحمر، نوار أسود، بلون أبيض، هادو كيدخلو في لو مو إتيكيت. المجال الكبير ديالهم هما لي كولور، الألوان. ومني كنضيف ليهم لو سولي ما داخلش في هاد لا فامي دو سونس، ما داخلش في هاد العائلة ديال المعاني. أورانج، غاقل، بانان، أبريكو. أورانج يعني ليمون، تفاح، المسطرة، بانان، موز، أبريكو يعني المشمش. هنا شكون هي الكلمة الداخلة على هاد العائلة ديال المعاني؟ هو هاد لا فامي دو سونس. فامي دو سونس، هاد لا فامي دو سونس فيها واحد لو مو اللي هي انترو. هاد لو مو انترو هي سي لا ريغل، المسطرة. السؤال الرابع، reconstitue les deux familles de sens. هي جوج ديال العائلات ديال المعاني. انت عزيزي التلميذ وعزيزتي التلميذة، غتكون لي جوج ديال العائلات ديال المعاني. من خلال غنعطيكم واحد المجموعة ديال الكلمات وانتم تحاولوا تكونوا لي منها جوج ديال العائلات. مثلا عندنا شاز، تي، كافي، ارموار، طابل، لي، بيرو، جو دورانج، لي، او. إذن مجموعة ديال الكلمات، هاد المجموعة ديال الكلمات غادي ترتبوهم ليا أو غادي تصنفوهم ليا لجوج ديال العائلات. وهاد جوج عائلات خصهم يكونوا ليا اون فامي دو سونس، عائلة ديال المعاني، يعني بيناتهم واحد المعنى. إذا أنا ديجا عندي الجواب هنا. إذا باللي باللون الأصفر راه هي العائلة الأولى. إذا شاز، كرسي،
أرموار دولاب، طابل مائدة، بيرو مكتب، لي راه يعني سرير. إذا هادو يدخلوا في واحد المجال تيسمى مجال ديال النجارة. إذا المجال الكبير أو لو مؤسسات ديالو هي النجارة. إذا هادو راه عائلة كيكونوا بعضياتهم عائلة. وملي كنقول تاي شاي كافي قهوة لاي حليب جو دورانج عصير الليمون أو الماء، هادو تا هما عائلة أخرى اون فامي دو سونس. والمجال اللي كينتميو له هو السوائل، هو كل ما هو عبارة عن سوائل. جيد أعزائي التلاميذ، إلى هنا أعزائي التلاميذ أتمنى أنني قد أكون ولو بشكل مبسط قد أوصلت لكم أو قمت بإفهامكم هذا الدرس ولو بشكل بسيط. وأتمنى أعزائي التلاميذ أن تحاولوا الاجتهاد، وأن تحاولوا أن تدرسوا في منازلكم، لأنكم الآن لستم في عطلة، لأننا لظروف نعرفها نحن جميعا، وهو هذا الفيروس الذي هو فيروس كورونا. إذا فهذا لا يمنعنا أن نتابع دراستنا حتى نقوم بتحصيل أو نحصل دروسنا بشكل جيد. وإلى فرصة مقبلة إن شاء الله. أتمنى أعزائي التلاميذ وأعزائي التلميذات أن أكون عند حسن ظنكم جميعا، وأتمنى لكم حظا موفقا وبالتوفيق لكم جميعا، وإلى اللقاء.